السلام عليكم الخوت. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الشعرية الصينية اللي هي كتكون بالخضره او بالدجاج، كتجي غزاله وصراحة وبنينه. كتجي على هذه المناسبة ديال رمضان كنحاولوا نديروها اما في الفطور ولا في العشاء. انايا هنايا درتها للفطور، صراحة كتجي غزاله وبنينه وزوينه زوينة بالخضره. كنستافدوا من داك الخضرة مع ما راكم كتعرفوا العيد ما كناكلوش الخضر بزاف، ومع هذا الجو هذا مع الجو بارد تبارك الله الانسان شوية بعدا كي شوية كناكلو ماشي بحال الصيف. عندي هنايا شوية ديال الخضرة خيزو وشوية ديال البطاطا، غير حبيبه حبيبه ماشي ضروري تكثروا على حسب العدد اللي عندكم ديال الناس. عندي شوية ديال الجلبانه. هادشي اللي غادي ندير. صراحة ما كنتش ناوية نهائيا نصور نحط شي فيديو في هذا رمضان، ما كنبغيش ندير الفيديوهات في رمضان، ما كيقدنيش الوقت والفيديوهات كيشدوا الوقت بزاف. يعني رمضان ديال العبادة ديال القران ديال الصلاة، زيادة في الصلاة كنزيدو نصليو شوية ماشي بحال الايامات الاخرى. كما كتشوفوا هنايا درت جميع التوابل، الابزار، سكينجبير، خرقوم، شوية ديال الزيت، زيت الرومية ولا المائدة كما كان اي واحد كما كيسميها. هنايا غادي ندير واحد شوية ديال الضامه ديال البنه، كتبقى اختيارية يعني اللي بغاها ماشي ضروري. هي اصلا هاد الخضيره كتجي غزاله مع فيها الدجاج، فيها الشعرية الصينية. هاد الشعرية الصينية درتها انا في الماء طايب غليان، خليتها حتى تطلق مزيان، من بعد كنخليها كتصفى من داك الماء ديالها. كيقول لك هاد الشعرية الصينية ما زويناش وما صحياش وما هادي وما هادي، ما عرفتش والله ما عرفت. حنايا الاساس كناكلوها زوينة، بعد شي مرة ما كنستهلكاش انا بزاف، ديما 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 الاغلبية كندير هاد الطريقة هادي كنديرها انا بالروز. ولكن الا ما عرفت راه من صغرنا وحنا كنشوفوا هاد الشعرية الصينية ديما كناكلوها، مرة مرة ماشي ديما ديما، ولكن بعدا كناكلوها. يعني هاد الشيء ديال ما زويناش كتمرض هادي ما عرفتش انا حتى ولينا كنسمعوه حتى لدابا. وانا اللي كيبان لي ما كاينش اللي كيمرض قد بنادم، هو اللي يمرضك هادي لا وهادي وهذا لا وهادي، ما كيخليوش الانسان يتوكل على الله ويقول بسم الله وياكل. كنوليو كناكلوا الحاجة وحنا دايرين فيها الشكوك وداك الشك وداك الظن وداك النية اللي حنا كناكلو دايرين نيتنا بان غدرنا راه هي اللي غادي تضرنا. حتى ولينا كنمرضوا بزاف، كاع الناس مرض، كاع الناس كانوا الناس تبارك الله هادي شحال كياكلوا اللي كان اللي تحط كيتكال، ما كاين لا هادي كضر ولا ما هادي كضر. المهم انا هادشي على قبل الشعرية الصينية صراحة كنجيبها كنقول لك لا راه كتمرض، لا خايبة هادي، يديروهم بلاستيك، يديروهم الميكا، يديروهم التخربيق. ايوا دابا سلقتها كنشم فيها الريحة ديال الرز، صراحة كنشم وكنقول ياك ما فيها شي حاجة ماشي هذيك. المهم ما علينا، انا ماشي شغلي، انا غادي ناكل نقول بسم الله ونغمض عينيا واللي وان شاء الله ما يكون غير الخير. هنايا كما كتشوفوا داك الخضيره شرملت كلشي، داك الدجاج كما شفتوا معايا درت له داك العطريه. هنايا غادي نفورها انا في الكوكوط مع مشى الحال مشى الحال ومشى الوقت. وانا رمضان هذا رمضان صراحة ما عرفتش الايام كيفاش كطير كيفاش كدوز، والله لا ما عرفتش. مع النهار كيجيني قصير وما كنوضوش بكري، وزيد عليها تبارك الله هاد الشتا اللي جات، الله يجعل سيد ربي يكملها علينا بالنفع وبالخير، وان شاء الله تنقص الخضرة في الاثمنه ديالها ويجي الخير والخمير، وان شاء الله يقبل منا الله هاد الصلاة والصيام والقيام والقران ان شاء الله منا ومنكم يا ربي امين. ها نتوما كما كتشوفوا معايا هاد الدجاجات هادو درتهم فوق هاد الخضيره، ومن بعد غادي نزيد غادي نحط هاد الكسكاس هذا ديال الكوكوط، هاد الكسكاس هذا ديال الكوكوط غنديرها انا كما قلت لكم مشى عليا الحال، غنديرها في الكوكوط باش نقفل عليها طيب عليا بزربه. هاد الشعرية غادي حتى هي غادي ندير لها شوية ديال الشرموله ديالها، يمكن لكم انا غادي نزيد لها واحد شوية ديال الزيتون، والزيتون كيبقى لكم حتى نتوما اختيار، يمكن لكم ديروه يمكن لكم لا، يمكن لكم ديروا الزيتون الكحل الابيض الخضر هذا، زيدوا اي حاجة اي حاجة. صراحة هادشي ديال الطياب كيبقى غير كاين شي نوع سبحان الله كيطيب اللي دار كتجيه المراة كتجيه الحاجة زوينة بنينه كتصدق له، وكاين اللي كيقيلي مسكين يحاول ما يصايب ويقاد كيجي كلشي باسل، داكشي كتبقى غير. سبحان الله، كل واحد وطيابو، كل واحد ويديه. بالنسبة لرمضان، رمضان ما كنتكلفش انا في رمضان. اللي كان يتكال انا اللي كنوجد بزاف غير الحوايج اللي كياكلوها الدراري. كاع الناس اللي عندهم الاولاد الاغلبية راهم عارفين بان الاولاد هما اللي كيخليوك توقفي بزاف في ال potager. اما ليا انا ناكل اللي كان، واخا غير الخبز واتاي وزويته بارك عليا، ولا الحريره الحامضه هي اللي كنفطر بها انايا بزاف في رمضان. كتعجبني الحريره الحامضه صراحة، غزاله، وكتعجبني هكا في الفطور، في السحور. انا من داك النوع الناس اللي ما كنبغيش قوة الطبلة عامرة وقوه الشهيوات وقوه وجد حط وجد حط وجد حط، داكشي راه ما عنديش معاه. انا كنبغي وجبة وحده وتكون غنية بجميع الفوائد ديالها، بالخضر، بكل شيء ديالها اللي غادي ناكل، وغير وجبة وحده بارك عليا وتكون زوينة وكتكال وكاع الناس يكونوا كياكلوها. هنايا كما كتشوفوا من بعد ما درت كتفور، هي كطلع فيها واحد الغليه الشعريات الصينية اللي كنديرها. درت فيها واحد شوية ديال الزبيب كما كتشوفوا معايا. هنايا درت واحد شوية ديال الزبيب اللي تشهيتو صراحة ولوحتو تما، يمكن لكم ديروه يمكن لكم بلاش. هنايا في الطبق ديال التقديم غادي نقدموه. الشعرية هذه من بعد غادي تقطعوها، حاولوا تقطعوها باش ما تبقى لكمش طويلة بزاف. جيبوا واحد المقص، يكون هو المقص ديال، انا كنخليوه ديما عندي واحد المقص ديال المطبخ، يعني ما كنخدمو حتى الحاجة. هنايا كنقطع داك الشعرية الصينية، كنقطعها مزيان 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 وكنقدموها على هاد الطريقة هذه. صراحة كتجي بنينه وغزاله غزاله غزاله وفيها واحد البنه رائعة. يمكن لكم تعوضوها بالروز، كنديرها انا حتى بالروز، هاد الطريقة حتى بالروز، ولكن قلت نغير. هذه جوج مرات في رمضان كنديرها انا بالروز. قلت نغير هاد الروز وندير الشعرية الصينية. ايوا هادشي اللي كاين، وكنتمنى هاد ان شاء الله هاد الفيديو ولا هاد الاكلة هادي تعجبكم، غادي تعجبكم ان شاء الله. وفي هاد التالي ديال رمضان راه الناس كيحيروا، ما كنبقاش ماشي التالي، راه باقي يلاه النص، يمكن يلاه النص. صراحة في الاول كنعطيو واحد الجهد كبير وكنبقاو غير كنطيبوا غير كنوجدوا باغيين غير نحطوا، ولكن غير كيوصل داك النص ديال رمضان ولا صافي الناس كيعياو. الانسان كيعيا والله الا كتعيا مع رمضان، فيه المخسور بزاف. شحال قدك كل نهار تجبدي 100 درهم، كل نهار 150 درهم، وبزاف. ومع هاد الغلا مع هاد الهم، والله يجعل سيدي ربي يشوف من جهتنا ومن جهة المسلمين. واللي كان يتكال. هذا هو الفيديو ديالنا، الى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر، وشكرا على المتابعة.